بس هاي الرواية. يقول كان بمدينة كلهم يعبدون اصنام، ماكو ولا واحد يعبد الله بس هو. يقول يجيب ماي، يوزع ماي. فيقول مين يوزع ماي؟ ما برد جرحي وحبك. يقول له اشرب. هو كافر. يقول له شطيك يعني شنو بفلوس تبيع؟ قال له لا، بل بالشغله واحدة، اشرب ماي قول الحمد لله. قال له مو انا ما عبده. قال له ادري بيك ما تعبده، بس انا احب اسمع ذكرى على لسان خلقه. بس هاي هسه ان شاء الله الله يهديك وتحبه، بس ذكرى قدامي. انا احب محبوبي يذكر، احب اشوف الناس تذكره. تخيل واحد يحب لهالدرجة، فشلون ما الله يحبه؟ شوف لهالدرجة. وهذا الحكي بعده بالبداية، بعده مشروعه بالبداية من كان شاب.